السلام عليكم les amis مرحبا بكم في la deuxième vidéo ديالي في la chaîne. كنتمنى la première vidéo تكون عجبتكم، كنتمنى هاد la deuxième vidéo حتى هي تكون intéressante ليكم. ان شاء الله في هاد la vidéo غنبداو باول موديول اللي هو métier et formation كيف ما وعدتكم في la première vidéo. On va commencer tout d'abord par l'objectif ديال هاد le module métier ou formation. هذا الموديول l'objectif منه هو connaître la réalité du métier، يعني نعرفوا اشنا هي la réalité exactement ديال الميتي ديال gestion des entreprises، يعني اشنو les missions ولا les savoir faire اللي خص un gestionnaire يكونوا عنده obligatoirement باش يقدر exercer هذا le métier. ثاني حاجة on va comprendre le projet ديال la formation ديالنا، شنو هي هاد لا فورماسيون، شنو لي تيب اللي كيكونوا في هاد لا فورماسيون وكيفاش غنقراوها. ثالث حاجه سي لا كونفورماسيون ديال لورينتاسيون بروفيسيونيل. هاد لا كونفورماسيون ديال لورينتاسيون بروفيسيونيل راه غتجي مني غنفهموا لا رياليتي دو ميتي ومني غنعرفوا شنو هو لو بروجي ديال لا فورماسيون، يعني تجمعوا لينا هاد الجوج ديال الحوايج في راسنا غادي نقدروا نكونفيرميو واش حنا بصح غنقدروا نكملوا في هاد la formation ou là. On va commencer tout d'abord par des définitions اللي كيتقدروا يتحطوا لكم في l'examen ديال هاد le module، حيت bien sûr واخا هو module صغير وكتكون فيه غير 15 ولكن راه كيكون فيه un examen fin module ou un examen écrit. On va commencer par la première définition وغنبداو بلي définitions ديال métier. métier حيت كيف ما كتشوفوا لو نون ديال لو موديول سي métier et formation، واي موديول غنشوفوا لو نون ديالو راه بيان سور خصنا نعرفوا دو كوا il s'agit، نعرفوا بعدا لا ديفينيسيون ديالو. métier métier définition simple، غايقول لك واحد الانسان عافاك définis moi un métier، شنو غتقول له؟ غتقول que métier c'est l'exercice par une personne d'une activité dans un domaine professionnel en vue d'une rémunération. باينه هي واحد l'exercice كيديرو واحد لا بيرسون ياك ديال واحد لاكتيفيتي في واحد لو دومين en vue d'une rémunération باش يتخلص فيه. هذه une définition simple اللي تقدروا تعقلوا عليها ولا تحفظوها ولا اللي بان لكم. كاينه لا فورماسيون بروفيسيونيل. شنو هي une formation professionnelle؟ La formation professionnelle هي واحد le processus d'apprentissage qui permet à un individu d'acquérir le savoir, le savoir-faire, le savoir-être, capacité et aptitude nécessaires à l'exercice d'un métier. يعني formation professionnelle واحد مجموعة ديال لي سافوار اللي خصهم يكونوا عند هذاك لو ستاجير، يكون عنده لا كاباسيتي و لي كونيسانس باش يقدر يطبق هذاك لو ميتي ولا باش يقدر يدير هذاك لو ميتي. لي تيب ديال الفورماسيون ملي غيسولكم اشنا هي لا ديفيرونس انتر فورماسيون انيسيال et formation continue، راه اول حاجه غتقولوا سي كو لا فورماسيون انيسيال c'est une formation destinée aux étudiants alors que la formation continue c'est une formation qui est destinée aux professionnels، يعني ce كيديروها pour acquérir et développer de nouvelles compétences. Le deuxième point هو le coût. La formation initiale, il peut faire le choix d'étudier dans un établissement public ou privé selon les besoins, alors que la formation continue, c'est une formation qui la plupart des fois كتكون payante. يعني formation initiale le coût كنهضروا على le coût هنا، يعني formation initiale نقدر نقراها انا بلا فلوس، ça veut dire هذه اللي حنا كنقراو مثلا في الوي في بي تي، ويقدر كاين شي واحد اللي غيخلص الفلوس، هو واحد باغي يخلص ولا عنده لو بودجي باش يقدر يخلص واحد لا فورماسيون انيسيال في شي ايكول اللي هي بريفي، alors que la formation continue كتكون la plupart des fois privée. علاش؟ حيت انسان كيكون خدام كيخلص على راسو واحد لا فورماسيون ولا كتخلصها على ليه لونتربريز. troisième point اللي كيدير لا ديفيرونس هي لو سميتو هي لو طون ولا oui le temps.
La formation continue se fait au plein temps يعني كتكون نهار كامل مثلا ولا الصباح ولا العشية. Par contre la formation continue كتكون partielle كتكون en dehors ديال les horaires du travail يعني soit كتكون le soir soit كتكون le week-end. هذه la différence entre une formation initiale et une formation continue. Après, on va parler de les savoirs. Un technicien spécialisé en gestion des entreprises ou là, un technicien spécialisé في أي domaine خاصو يكون عنده هاد les savoirs. تكون عنده les savoirs, le savoir يعني l'ensemble ديال les connaissances acquises lors de la formation يعني داكشي اللي غيقرا في la formation ديالو. Le savoir-faire, c'est la pratique داكشي اللي قراه في la formation ديالو ou il le pratique يعني la capacité أنه يبراتيكي داكشي اللي كيقرا comme connaissance théorique في le métier اللي غادي exercer. هذا c'est le savoir-faire. Le savoir-être هما les attitudes adoptées dans un contexte professionnel. وهذا le savoir-être est lié à vos valeurs, à vos qualités personnelles et comportementales. يعني داكشي اللي inné. إنسان عنده ان سافوار اتر ولكن داك لو سافوار اتر ماشي كيكتسبو من ليكول ولا كيتكتسب من مثلا من شي حاجه كتقراها. نو لو سافوار اتر شي حاجه كتكون حنا جينا بها دي لو ديبي زعما من صغرنا ولا من لونطوراج ديالنا ولا من ليدوكاسيون ديالنا من لي كاليتي اني ديالنا. هذا هو لو سافوار اتر. Ce sont des aptitudes que l'on n'apprend pas à l'école, mais qui font partie de ce que nous sommes grâce entre autres à notre éducation. يعني دوك les qualités ولا دوك les qualités اللي كنكتسبوهم ولا اللي كيبداو معانا من صغرنا. C'est ça le savoir-être. ملي غيتجمع لكم le savoir-faire مع le savoir-être مع هاد les connaissances ولا les savoirs اللي اكتسبتوهم من لا فورماسيون راه كتقدروا تيكزيرسيو لو ميتي كوم il faut. يعني كنطبقوا هاد لو ميتي اللي حنا غنخدموا فيه كما ينبغي. Maintenant, on passe les points les plus importants pour réussir هاد le module métier et formation. كيفاش؟ les points باش ننجحوا ولا باش نجاوبوا في l'examen écrit اللي كندوزو ديال هاد le module ولا في l'examen fin de module حيت bien sûr حتى هاد الموديول واخا معليش ما عندوش لي زير بزاف حتى هو كيدوزو فيه الناس امتحان. انا عطيتكم بعض من الاسئله واللي اوبليغاتوارمون كيتحط او موان دو كيسيون منهم في الامتحان وكتكون عليهم 3 à 5 بوين. وهاد لي كيسيون بالضبط علاش قلت لكم في الفيديو الاول ديالي ميتي اي فورماسيون واحد الموديول اللي ماشي غيصلح لكم غير الموديول ولا غير لا فورماسيون الا غير باش تجاوبوا فيه وتجيبوا فيه النقطه مي غيصلح لكم حتى في لونتروتيان. علاش؟ حيت هاد لي كيسيون تحطيت فيهم انا وسولت الناس تحطوا في هاد لي كيسيون اللي غيخصكم تجاوبوا عليهم خصكم تعرفوهم. حيت نتا كوم ان جيستيونير الا ما قدرتيش تجاوب على هاد لي كيسيون راه اكوا سير اصلا انك تقرا لا جيستيون وانت ما عارفش ديكري مثلا لو بروفيل ديالك ولا يقول لك شنو هو لو رول ديال تكنيسيان ولا شنو لي كاليتي اللي غيخصهم يكونوا فيك كتكنيسيان سبيسياليزي اون جيستيون دي انتربريز. دونك هاد لي كيسيون هما دي كيسيون اللي يقدروا يكونوا الكلي باش انك تنجح في ان كونكور. وهذا بحد ذاته راه شي حاجه اللي تري امبورطونط باش انكم تركزوا فيها وتعقلوا على لي ريبونس تعقلوا مزيان على هاد لي ريبونس. حاولوا تقراوهم دو طون زون طون باش تقدروا تجاوبوا فيهم في ان entretien. Commençons par la première question هي décrire votre profil. هذه une question غيقولها لك مثلا في الامتحان. Décris-moi le profil ديالك ديال technicien spécialisé en gestion des entreprises. ولا اشنو هما لي tâches ديال واحد le technicien spécialisé en gestion des entreprises. ولا c'est quoi vos savoir-faire مثلا تمشي قدام un entretien يقول لك quel est vos savoir-faire ولا اشنا هي la valeur ajoutée ديالك في l'entreprise ديالنا
ولا اشنو تقدر تعطينا في لونتربريز، اشنو تقدر دير لينا مثلا، شنو هما لي كونيسونس ديالك، ولا كيستيون نورمال اشنو هو لو بروغرام ديالك في هذيك لا فورماسيون اللي درتي. Pour répondre à la question انا خديت من لو موديول اللي غتقراو منه كوم كوا واحد الباراغراف هو باراغراف صغير تقدروا تعقلوا عليه، ولكن نورمالمون vous devez voir le programme كامل، تعرفوا خصكم تعرفوا البروغرام كامل اللي كتقراو شنو كتقراو فيه. بون technicien en gestion des entreprises غتقول له comme quoi que technicien en gestion des entreprises, il intervient sur le traitement comptable général, enregistrement des opérations diverses, يعني les opérations de la comptabilité, applique la paie dans le traitement et salaire, les opérations comptables et gestion, les imputations analytiques budgétaires, date de paiement, la comptabilité analytique, comptabilité budgétaire, établir les déclarations fiscales et ou sociales, la fiscalité comme module, amener à créer des indicateurs de gestion, tableau commenté de suivi budgétaire, tableau de bord, la gestion budgétaire, établir le diagnostic financier, la diagnostic, marketing, entame des relations en interne et avec les différents services de l'entreprise et en externe avec ses partenaires. هنا هذا بحال باراغراف غيقول لك قول لي لو بروفيل ديالك ولا لي تاش ديالك، تقدر تقول ليه غير هاد لو باراغراف، ولا تقدر تمشي للموديول وتشوف لي بروغرام ولا لو بروغرام اللي عندك، غتقدر تهضر عليه كامل على حساب نتا ولو طون اللي عندك، وعلى حساب لا كيسيون وعلى حساب لا نوت واللي تتحط لك في لا كيسيون. مثلا ملي غتلقى اون كيسيون بغا البروف يدير دو كيسيون جلوبال في هاد لو ميتي بحال هاد لو موديول، مثلا تلقى بلي عليها 10 النقاط هاد ديكريغ فوتر بروفيل، في هاد الحالة ملي غتلقى 10 النقاط راه ماشي غتكتب ليه غير هاد الباراغراف، ماشي غتكتب ليه بليتو ماشي ليا، ولكن غتكتب هاد لو باراغراف وغتزيد ديتيغي سور لو بروغرام كامل داكشي اللي كتقراو كامل غتحطو فيه باش تاخد ديك لا نوت ديالك كاملة. إلا كتبتي هادي غتقدر تاخد 5، يقدر يعطيك 10، سا ديبون دو بروف. Deuxième question هي le rôle ولا les qualités ديال gestionnaire ولا le savoir-être اللي خصو يكون عند un gestionnaire. شنو غتجاوب هنا؟ غتقول comme quoi que le gestionnaire ولا le professionnel qui exerce le métier de gestionnaire doit être capable de s'adapter, d'anticiper avec rigueur. يعني يتأدبتا مع l'entourage اللي غيتحط فيه، يعني quel que soit le poste اللي غتحط فيه tu dois être capable de s'adapter ou d'anticiper avec rigueur. يعني خص يكون عندك l'esprit d'anticipation وتكون flexible. خص تكون la fiabilité, l'efficacité et la créativité. كيفاش la fiabilité؟ fiabilité يعني واحد الإنسان اللي غنثيقو فيه، حيت بيان سور راه لا جيستيون ماشي أي دومين تقدر تحط في أنك دير لابي، يعني ما خصكش تهضر على ما خصكش تسبق داك لو مونطون ولا ديك لو سالير لواحد خدامين معاك الناس ولا شي حاجة، خص يبقى داكشي فيابل، خصك تغاردي داك لو سيكري ديال لو ميتي ديالك. ليفيكاسيتي يعني إنسان كتكون عنده دي زوبجيكتيف وكيوصل ليها، يعني كندير في بالك أنني مثلا جو دوا فيغ 3 تاش هاد لا جورني، راه خصني ندير دوك لي 3 تاش قبل ما نخرج من ساعتي ديال الخدمة. كرياتيفيتي هو إنسان كرياتيف، يعني كتزيد من راسك، كتبقاش تسناهم يعطيوك ولا عندك اون تاش اللي خصك ديرها وما تزيدش شي حاجة من عندك ولا ما تبينش ديك لا كرياتيفيتي ديالك، خص تكون واحد اللمسة ديالك في لاطاش اللي عندك. Il doit être capable de faire preuve de discrétion, d'initiative et d'autonomie dans la gestion et la coordination de ses activités. شنو هي؟ discrétion يعني كيف ما قلت لكم خصك تغاردي لي سيكري ديال لو ميليو دو طرافاي ديالك، اي حاجه خصك تغاردي لو سيكري ديالها، يعني ما خصك تكون انسان فيك الثقه انك تغاردي لو سيكري بروفيسيونيل ديالك. l'initiative et l'autonomie تكون إنسان أوتونوم، يعني إنسان اللي ne dépend de personne، كتعول غير على راسك في لا جيستيون. بيان سور راه كناخدو
كناخدو des conseils من عند الماناجر ديالنا ولا من عند لو شيف ديالنا pour y avancer. حيت bien sûr راه ماشي أي إنسان كيتزاد معلم ولا كندخلو للخدمة وحنا كنعرفو راه كندخلو غير des stagiaires و avec le temps راه كنتعلمو أننا نعولو على راسنا. Savoir échanger أنك تكون عندك داك l'esprit d'échange, avoir le sens du contact, de la négociation, écouter, s'accompagner de la maîtrise orale et écrite de la langue française, voire de la capacité à s'exprimer dans une langue étrangère. هنا savoir échanger, avoir le sens du contact هادو خصهم يكونوا فيك من زعما بغض النظر على أنك جيستيونير ولا خصك تكون تعرف تيشونجي وما تنساوش أنه خصها تكون عندك داك لو سونس ديال تكون بيرسون سوسيابل ويكون واحد الإنسان اللي عنده ليسبري ديكيب. ليسبري ديكيب مهم بزاف حيت ان جيستيونير راه ماشي غيخدم بوحدو ديما راه غيخدم مع واحد لو جروب يعني ضروري ليه من ان يكون داك ليشانج وداك ليكوت والانسان يسخر راسو ما امكن باش يقدر يتافونسا. La troisième question, moi, les raisons qui justifient votre formation, branche, votre métier. هاد la question كتسول بزاف. كيقولك علاش نتا tu as choisi هاد la formation وعلاش اختاريتي هاد la branche ولا هاد le métier. هنا باش تقدر تجاوب على هاد la question درت لكم بزاف ديال les réponses وانتوما à toi à vous de choisir. مثلا j'ai choisi cette formation après un choix centré sur son contenu et ses débouchés. Conseil de mes professeurs de mon entourage. تقدر تقول مثلا هذا الجواب أنني اخترت هاد la formation après un choix centré sur son contenu. شفت le contenu ديالها les débouchés عطاوني الناس des conseils وقالوا لي comme quoi راه هاد la formation مزيانة مثلا ولا ma volonté était de me spécialiser dans le domaine وتهضر على domaine من هادوك اللي تتقراهم في البروغرام مثلا الماركتينغ كونتابيليتي جيراج كتقول لهم بلي انا لا فولونتي ديالي هو انني نسبيسياليزي في هذا الدومين. هذه اون كيسيون اللي مقنعه. ولا la gestion des entreprises est parmi les domaines les plus demandés sur le marché du travail. مثلا كتقول لهم بلي هاد لا جيستيون هي راه ما بين لي دومين اللي كاينين بزاف في المارشي دو ترافاي. داكشي علاش انا درتها. كاينه اون كيسيون اللي هي ان بو une question, une réponse plutôt اللي هي un peu intelligente. هاد la réponse أنا بعدا personnellement كتعجبني نقولها واخا هي تقدر ما تعجبش l'embaucheur ولكن أنا je le trouve un peu intelligente. ما كتهرب من الجواب ولكن d'une façon plus intelligente. كتقول له مثلا le choix d'une formation dépend de plusieurs paramètres personnels, entre autres le goût, le souhait et l'aptitude. Pour mon cas, c'est la réunion de ces paramètres qui m'ont orienté vers cette formation. يعني كتقول لهم باللي لو شوا ديال هاد لا فورماسيون اللي درت راه ديبون على بزاف ديال لي بارامتر بيرسونيل منهم لو غو ديالي ولا لو سوي انا ولا لابتيتود ديالي هي اللي خلاتني نختار هاد لا فورماسيون. أو لا بثلاثة comme vous voyez là mon cas هضر على راسو c'est la réunion يعني جمعت ما بين هاد الثلاثة le goût le souhait l'aptitude هو اللي خلاني ندير هاد la formation. Quatrième question هي pourquoi le métier de la gestion est un métier polyvalent. هذه une question اللي كنشوفها أنا في les examens fin de module بزاف تيقولك علاش هاد الميتي ديال la gestion هو اللي هو واحد الميتي polyvalent يعني un gestionnaire كيقدر يدير كلشي la polyvalence. هنا غتقول comme quoi que le gestionnaire travaille au cœur du fonctionnement d'une entreprise يعني le cœur ديالها القلب. كنعرفوا باللي إلا ما كانش القلب فشي حاجة راه il ne peut pas démarrer. يعني le gestionnaire travaille au cœur du fonctionnement d'une entreprise. Le secteur de la gestion est très lié à ceux de l'administration, des ressources humaines et du management. هادشي علاش هاد le métier il est polyvalent حيت هو lié بزاف ديال les autres activités ou là les autres domaines. Maintenant on passe au cinquième question هي le rôle du stage durant la formation. هذه une question اللي كتسول بزاف في الموديول. غتقولوا بلي هاد la forme ولا هاد le stage il permet de découvrir le monde du travail, de mettre en pratique les connaissances et ainsi acquérir une expérience professionnelle.
Pensez aussi que dans certaines entreprises, il constitue un moyen de pré-recruter des candidats en les observant à leur futur poste, une opportunité d'embauche à ne pas négliger. قلنا بلي لو رول دو ستاج شنو كيدير هو اللي كيخليك تبراتيكي دوك لي كونيسونس اللي قريتي في لا فورماسيون ديالك ياك ويقدر يكون ايغالمون واحد لو موان دو بري ريكروتمون كاينين دي ستاجير اللي كيمشيو لي زونتربريز كيستاجي عندهم كيشوفوا داك لو ريسبونسابل كيشوف كيفاش il travaille كيشوف لي كونيسونس ديالو كيقول له شوف مني تسالي لا فورماسيون ديالك ولا شي حاجه جي عندنا رجع عندنا هادي راه سي اون اوبورتونيتي بيان سور داكشي علاش في لو ستاج ديالكم حاولوا تبينوا انكم vous êtes très intéressé par l'entreprise ديال داك الانسان اللي كتخدموا عنده ولا اللي كتستاجيو عنده حاولوا تبينوا باللي نتوما فريمون بغيتو تخدموا حيت كاينين دي ستاجير اللي كيمشيو لو ستاج ما كيعجبهمش في لو ديبي صافي كيترخاو ما كيبقاوش انتريسي بديك لونتربريز وتتبان ليهم انه هذا الانسان راه زعما كاع واخا يكون عندهم لو بوزوا راه ما غاديش يقدروا يعيطوا بون جيسبر كو فهمتوا هاد لو موديول وتوضحات لكم الامور على لا جيستيون دي زونتربريز وكنتمنى يعجبكم لا فيديو ديالي وبغيت غير نقول لكم باللي البروشين فيديو ان شاء الله غيكون على الموديول الثاني اللي هو لونفيرونمون دو لونتربريز وكم فو سافي هاد لو موديول راه هو شويه طويل دونك غادي ندير له لي بارتي باش نقدر نشرحو كامل كنتمنى الفيديو ديالي يعجبكم ما تنساوش الله يعطيكم الخير ديروا سبسكرايب وجيم وكومونتي الا كان عندكم دي كيستيون ولا كنتو بغيتوني نعطيكم هاد لي باوربوينت اللي كنخدم عليهم راه vous pouvez me demander ça en commentaire ou là en Facebook. Merci الله يعاونكم